يا الله يا الله، يا علي يا علي يا علي، يا علي. جاهز محسن؟ توكلنا على الله. ريال وبرشلونة محسن. وقافل ان شاء الله، برشلونة وقافل. الهدف الثاني. ايش صارت؟ 4. ايش صارت؟ 4. هذا محسن اليوم جاكم للنادي. وليدنا بركة محسن. انت ليش تحب ميسان؟ ليش ما شجع غير نادي؟ مدينتي واعتز بيها. هذا شيء قليل نقدمه له. والله هاي العربانه مال محسن مكسورة، امنيتك شنو هي؟ عربانة كهربائية صغيرة، اريد ولي يوفر لي قصر بالجنة ان شاء الله. هاي امنية محسن الاخيرة، انتهى الفيديو.